الاخوان. المهم معكم ياسير في فيديو جديد. اليوم ماشي طوموبيل ولكن موطور. هذا زكريا. المهم الفيديو حمق، كطلب انتم العربة. المهم اخوان، والله ما عرفتش منين بدا ليكم. اول موطور ليا ما كنا كنسوقو C50 stand لعيبات. المهم هذا ال KTM Super Adventure 1290 S. بغيت ندوي لكم عليه، زعما كاينه في بزاف ديال الحوايج كذا هادي، ولكن بالرجوله ما غاديش نعرف واش فهمتي. نبدا نقول لكم، نبدا نكذب عليكم، واش فهمتي ولا لا. المهم هذا الموتور جا affaire، فهمتي، داكشي علاش خديتو. كيتكومبارا مع ال GS، ولكن بالنسبة لي ال GS كيبقى، هما كيقول لك هذا في ال off-road في كذا احسن، ولكن بالنسبة لي انايا ال GS au niveau ديال ال design وكذا وداك الشيء هربان عليه بالنسبة لي. هادشي اذواق شخصيه، ولكن حنايا طاح هذا affaire خديناه. كما كتشوفوا بهاد top case لعيبات، فيه ال quick shifter up و down. نديماريو، ready to race. تبارك الله، اللهم بارك. في الطريق راه كيخلع كيخلع ديال بصح. المهم وهذا الموتور كما كتشوفوا، فهمتيني ولا لا؟ الماطر صاحبي ما كنفهمش. انت زكريا عندك مع الماطر احسن منها صاحبي، قول لي. تبارك الله، اللهم بارك. au niveau ديال l'électronique هذا فيه سميتو ال Distronic، فيه اي حاجه، quick shifter ال up down، فيه داك سميتو ما تكون شي عقبه ما كيرجعش اللور، اي حاجه، ال régulateur de vitesse، لعيبات، فهمتي، كلشي فيه اللهم بارك. يعني موطور اللي ما ندويوش au niveau ديال l'électronique، خصوصا انا كما قلت لكم كنت كنسوق C50، يعني راه بالنسبة لي راه شي حاجة اللي هربانه اللهم بارك. ولكن في الطريق راه بزاف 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 اللهم بارك. المهم اي واحد يذكر الله ويدعي معنا، الله يحفظنا يا ربي. حاجة اخرى بالنسبة لهذا الموطور، المهم انا ما عرفتش منين نبدا لكم، داكشي علاش هذا الفيديو هذا. بغيتو ندير لكم شي حاجة في هذا الفيديو، زعما نشرح فيه شي حاجه، مرحبا، فهمتيني ولا لا؟ غير هي سميتو قولوا لي شنو بغيتو تعرفوا على الموتور كذا، مرحبا بكم. هادشي اللي كاين هنايا، راه كتحكم في الموتور اي حاجه، même les amortisseurs قداميين. بغيتي الموتور ما يهبطش مثلا، المهم les modes sport، rain، اي حاجه. انا كنسوقو الموتور غير بال rain، فهمتيني ولا لا؟ اي حاجة نخلي لهادو ال suspension هي هادي الشيء. هنايا الموتور بغيتي ملي تفراني ما يهبطش، فهمتي، ما يهبطش، يعني كيبقى واقف، فهمتيني، ولا ما كيهبطش بك الموتور، ينعس بك من القدام. اي حاجة كاينه في الموتور اللهم بارك، اي حاجة ممكن تحكم فيها. les poignées chauffantes، selle chauffante normalement كانت فيه، ولكن خونا حيده. كيتكونيكتا مع التليفون مع هذا. المهم راه مكونيكتا التليفون مع عندنا la casque والفلوس اللي كانت شرينا بها الموتور. زكريا ال casque هو الاخر ما كاينش، كاين هو الاخر، يلاه غندوزو بعد غدا. المهم ما علينا. المهم اي حاجة اللهم بارك في الموتور. المهم هذا فيديو خفيف ظريف. هاد les LED تحكم فيهم يشعلوا ملي تتكي الموتور، يشعلوا ديال الجناب، كلشي اي حاجه، فهمتي ولا لا؟ كما كنقول لكم الموتور انا ما خديتوش بزاف، سافرت به. من les inconvénients ديالهم، انا دائما كنقول لكم les inconvénients، بانت لي داك ال selle ديالته ما مرتاحاش بزاف، فهمتي، يعني كون كانت شي selle confort ولا شي لعيبة تكون حسن، فهمتيني ولا لا؟ هادشي اللي كاين كنظن هو هذا الموتور كما كتشوفوه. Bien sûr كيكونوا فيه بزاف ديال les problèmes اللي خدمتو، شفتوا شحال ديال ال messages طالع مع كله électronique. صراحة هذا نقدر نقول لكم حتى هو واحد l'inconvénient، وهذا الشيء اللي كاين. بو زكريا غتشد واحد الفيديو خفيف نطلع الموتور لان الجيران واليوم دابا الصباح، وقلت لي ما درتش les vidéos دابا والله ما غنديرو، ولكن فيها خير. هاك شفت لي واحد الفيديو احمق، يا بسم الله. ها شوف خلي en marche، خلي en marche وجي. شي. شوية بنادم يداير لينا. اخوان، خليت نكونوا في شي بلاصة نديرو شي فيديو احسن. سولوني شنو باش تعرفوا على الموطور، فهمتي؟ واخا انا راه براسي ما عنديش باش نفيدكم، ولكن المهم درنا لكم هذا الفيديو. ان شاء الله كاين بزاف د اللعبات. صراحة الله ما ساليتش، صراحة الله ما ساليتش باش ندير واحد التفاعل صراحة ديال la chaîne مقتول. ممكن واحد ال projet ديال E60 كنت قلت لكم عليه، راه خدينا ال E60، فهمتي؟ وان شاء الله باذن الله دابا ندير شي فيديو، وهادشي اللي كاين ان شاء الله. سير اللهم يسر، الله يدير خير.